صباح صباح الخير، صباح الزين، صباح الورد، صباح السعادة. الا الدخلة تاعي اللي ما نبدلهاش. صباح واش راكم البنات؟ ضحكتي والدخله. لو واش راكم البنات؟ ان شاء الله راكم ملاح. واش راكم دايرين فيها؟ كاش توجاد العيد؟ كاش خرفان؟ كاش كاطو؟ حنا والله والو، ريحه العيد ما كان، البنه ما كان. والبارح خطب لنا المصفار، البارح دار لنا الخطاب، البارح قال لك يا سيدي القانون الجديد في فرنسا، اللي ما عندهاش العلم انا نخبره من وليت وزيرة السياحة في فرنسا. هذه هي، قال لك ال vaccin c'est obligatoire البنات، à partir من ال mois d'août عندنا غادي تبدا هنايا ال vaccin. اللي ما عندوش ما تقدي تروحي لا مول لا قهوه. وانايا تعرفوني باللي c'est type تاع شوارع ومرا ست رايحة جاية ونبغي الزنقة على جال اكسيون برك، غير على جال اكسيون ندير ماشي غير vaccin، ندير ال vaccin من الكبار. المهم هذا هو قانون جديد. ايا انا شدرت اليوم، قلت نوض الصباح نبوري 7 كنت واقفة الاولى، قعدوا نوضت على 7 وشفت روحي وقلت نروح نشد rendez-vous ولا نروح عند الطبيب ولا نشوف كيفاش. رحت باش ندير directement، قال لك لازم تسجلي inscrit ولا تشدي rendez-vous. شديت ال rendez-vous عند الدكتور، شديت ال rendez-vous باه ندير ال vaccin. خياتي كي نروح ندير ال vaccin نديكم معايا. كنت في la Suède، شوفوا داروا لي vaccin تاع كورونا، داروا لي، خرج الحمد لله، خرج كلشي négatif، ما عندي والو. بصح دا قالت لي ما تبقاش ديري كيما خيتي، خليني ندير كيما هاك تيري طبيعيين عزيزتي. المهم هيا قلت لك، هيا قلت لك هيا شديت ال rendez-vous وجيت وراجعه للدار. النو خيط من السما، تشوفوا ال climat كي راه عندنا ما تامنش عقلكم. وانا vraiment نتاسف للناس نتاع خنشله والناس اللي راهي تحرك في الغابات. على عليكم يا ولاد بلادي، وعلى اقسم لكم بالله البنات كاين بزاف ناس قالوا لي انا ما هضرتش، ما بغيتش نهضر في الموضوع باش ما نشهرش وباش ما نكونوش شفايه، وراكم عارفين حنايا محاوطين بالاعداء الله يحفظ ويستر، وبلادنا بلاد الماء وبلاد الضوء. كيفاش حنا عاطين الضوء للدول وفي الصيف، في اعز الصيف ينقطع عندنا الضوء. هذه اللي غاضتني على هذه، لا هذه النقطة اللي ما بغيتش نهضر البنات. والله الله يكون في العون، انا بلادي ونعرفها. احنا في غليزان déjà كي كنا في غليزان الحمان يقطع، يلحق عندنا حتى 48 درجه على حساب ال matricule تاع ال pays. 48 هي 48 في كل دار عندنا climatiseur. الشيباني تاعي الله يرحمه كان يضل يندب، يضل يندب، الله يرحمه ويرحم جميع امه المسلمين، كان يضل يندب على الفاتورة تاع الضوء في الصيف. واش راح نقول لكم؟ المهم ربي يكون في عونهم. وعلى هذه النقطة اللي ما بغيتش نحكي البنات، على هذه النقطة بالذات اللي ما بغيتش نحكي على الضوء، على الماء اللي راه ينقطع، وعلى بلد المحيطات والبحور. وانا دخلت هذاك النهار في الفيديو surtout لي نعرض ونعاود، ها بغيتوني من نعرض ونعاود، نعاود ونتكمشوا ولا ها ما جاياش البنات. السلطة ربي وربي يكون معاهم والله يحمي هذيك البلاد. هذا ما نقولوا. هذه هي، قلت لكم انايا من ال marché، من الطبيب كنت فايته صبت ال marché حاطين، نسيت بلي اليوم الثلاث، اليوم كاين ال marché. ادهمت ال marché تشبعت انه خايف نسمع ولا ندور في ال marché. يا الناس اللي تعرف كاش دواء مضاد للمارشيه تعطيه لي تسيبه لي يا حوجي وما نطيقش. جيت فايته عيت نعرف الشيطان ودخلت وقلت دورة اصلا ما كاش، قلت ما نشريش ما نشري والو. دور شبعت اللي نشوفها نقول لا حوجي عندي حوجي ما كاش حوجي هكذاك. وشريت زوج تاع les claquettes وزوج تاع les porte-monnaies. قولوا انتم اللي فيه مرض، اللي فيه مرض اش باغي يدير؟ هذه هي البنات. المهم غادي ندركم نديكم برا تشوفوا الحالة كي راهي دايرة. وداك القش نضل متحاوزه انا وياه، غسلته انا نخرجه طيح انه تحبس انه نخرجه انا خرجوه هو تبدا طيح نعاود ثاني ندخله، راني نضل نلعب انا وياه. المهم شاركت معكم les claquettes صبروا نجيبهم لكم. ضروري عزيزتي طلع غاية انا مش تبالكم. شوفوا الحال، شوفوا. تخوف. منعت علينا الخرجه حواجه. انا ندير ال vaccin ولا بغا طيح الثلج عادي تعطيك على باليش بيه. المهم البنات، انا جبت هاد ال plaquettes، عجبوني، راني نبانو هكا. هادو شريتهم، هما رخاص برخصهم، تعرفوني نبغي الرخص، وشابين مالهم. خالتي غير تحمى، غير تحمى، ماشي لا. هاملي كاينه هادي simple. المهم خسرت ديك 10 اورو ولا 15 اورو، يليق المرض. وهادي في ال rose كيف كيف، ال rose ما لقيتش 39، قدي جبتها 40. شوفوا واش باين ديال جبتها 40، جاتني شوية كبيرة، معليش. هاي ديك البنات شابين، حاطينهم 2 euros، bonne occasion، شابين، شريتهم يهبلوا تاع بلاستيك، بحر ولا piscine، هكذا piscine كلي البحر، نضحك على روحي ماشي مشكل. المهم خديت هادو زوج. les porte-monnaies عجبوني تاني، ستون bonne occasion، هامليك وشحال شابين. الصبر جيت واحد قريب واحد نوع واحد. في الحقيقة انا شريت ال noir، بديت واحد ليا، ومن بعد تفكرت اختي البارح كنت نهضر معاها، قالت لي ولدي قاس لي الصدامي من الثقة وما صتوش. هيا قلت لها ديت لها واحد مسكينه، ديت لها واحد كيما هذا. المهم لا علينا، شابين فيهم السلسلة جا اصلا تاعي هنايا. هامليك شوفوا شحال كبار. هذا اللي فيه السلسلة كانت فيه si فيهم هاد la chaîne. Oui مليحة ديريها هكا. المهم صغيرة ماشي كبيره، تحبي ترفديه بالسلسلة تحبي ترفديه. شابين تاني هادو، لقيتهم دايرهم à 2 اورو 50. المهم حطيت ديك 10 اورو جيت ضروري. شنو باغي ندير؟ عيشي يا قلبي، معليش حبيبتي، انا قول بقى تنسق الالوان، c'est pas donné à tout le monde عزيزتي. وهذا ثاني c'est le même، واحد noir واحد لا، في زوج خلصتهم 5 اورو، شابين bonne occasion تهبل. و les plaquettes كيف كيف ثاني، حطيت 10 اورو وخرجت وجيت نتنهد. هذه هي. المهم البنات خليكم معايا في هذا النهار الجميل. اقسم بالله غير هاد النور راهي تلعب معايا. شوفوا هذا وين خرجتهم، شفتها حبست، خرجتهم كي جيت من ال marché خرجتهم، انا حطيتهم في ال sèche-linge وهي بدات تطيح. هيا ها قولوا لي لا تاع الدراري راهي معايا. لا تاع les enfants. اوه نموت عليها، كون نصيب نديرها كاع في قابسه ونبلع ونديها. شوفوا هادو c'est un plaisir. ما يركبونيش. نطلع على les bijoux. خيال. شابة ال rose 50%. تحويسه وكاع، جيت للدار ضربت فيها واحد التشكتشوكه، درت تشكتشوكه فلفله وباذنجان مخلطه بالحار، حاره ما نعاود لكمش. وعجنت الخبز البنات، الخبز راه يخرج لي كيما يحب الخاطر. شوفوا ما شاء الله راه يخرج واعر. اوه خبزتي، ودهنتو شويه بالزبده من الفوق، دهنتو فوت عليه بالزبده باش ما تنشفليش الجلد الفوقانيات. واحد l'astuce وراو هذه. درت التشكتشوكه ودرت السلطه تاع الروز تشهيتها، ومن درت السلطه تاع الروز بالماء بالهذيك بال maïs وال pâté والزيتون والبيض، ومازال ما كملتهاش، درتها تبرد، دوك نزوقها بمايونيز. الله الله، شهيه طيبه. انا ما عجبني غير الخبز يا البنات، خرج لي فيم ان شاء الله ما يضربوناش بعين. C'est bon، راني ضربت له les limites.